عرفتوا شحال ما شفت ريحان، جيت موراها باش نديها تلعب مع اختها. هيا آه. سيري ديري بسالة. وقاريه هي غدا. ها امي براسها قالت لك غتطلع، وهي دابا قالت والله الا لك صبحت راسي كيحرقني. ماشي مشكل. داك الله الشيء يشافيك. البارح ما قديتش. نديها معايا ولا لا؟ ماشي. غتمشي؟ اه. اش كي دايرة بهاد السنيطيحه هاد الزوينه؟ انا سنطيحة بحالك. ايه، عطينا امي ديك الشنطة ديالي سي ندير. جيتي تبارك الله. اه، هبط مدمر هاد ريحان. عند خالتي ديباناتني بفلوس ديال الماء والضو ديالها على ما نغدا. على ولدك. عندنا ما نديرو، الظروف. عطاتك باش درتي l'essence هذا ولا هاد l'essence قالك 300؟ عطاتني 6000 ريال. دابا غنمشيو ناخدو دجاجه ونشدو الطريق لولاد الطيب. يلا بسلامه امي. يا راجل توصل قولها لي. قرياش، واخيرا وصلنا. عييت. شنو هو الاحساس ديالك؟ نشد اختي نعنقها ما نطلقش كاع منها. خوتي غادي للدار دابا، غنشد خولد غادي نعنقها كاع ما نطلق منها. توحشتها بزاف. نتوما توحشتكم عاوتاني وكنبغيكم. ديروا لنا like و subscribe، abonner او كتب الموتور باش غادي نطلعوا. خلود فرحانه، رايحة مسكينه. ما كرهتش معاهم بجوج، ولكن هي كتقرا تحت معاوناني عليها. امي تلاقيتو، شنو جبتي لختك مسكينه؟ سلمت عليكم، بوسي هدى. يا ويلي محمقه، يا ويلي، يا خصها غير خلود وصافي. علاش ما بستيش اختك؟ بسك يسهل عليكم، ديروا لنا abonner، ديروا لنا like. Explore اخوتي عندنا ناقص. commentaire زوين، partager مع الحباب، ما تعاونوا. تخسر حتى شي بال partage حاجه، الله وجيم. يسهل عليكم. ما غادي تخسروا حتى حاجه. قليب على الفيديو كنحنا.